اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم واغفر لهم وارحمهم. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم اللهم بارك لهم فيما رزقتهم. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم واغفر لهم وارحمهم. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم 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 واغفر لهم وارحمهم.